مشيت واحد يومين وانا كندوز من حداه ما قديتش نعطيها ليه حتى النهار الثالث. وانا نمشي قلت له خويا عافاك نسولك الشاف ديالنا؟ قال لي نعم. قلت له واش ممكن تشد من عندي هاد الورقة؟ قال لي لا ديالاش كذا كذا. زربت عليه ولحت عليه في يديه وانا نمشي بالزربه، ما درت ما تلفت، ما عرفت واش لاحها ولا هزها ولا دارها في جيبو ولا قطعها ولا سبني ولا الله اعلم. مشيت وسديت عيني وسديت فمي وسديت ودني وسديت كاع التقابي، وبقيت داك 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 مع الطريق كنجري الهرواله حتى دركت ما بقيتش كنبان. وجلست في دارنا غبرت 15 يوم، ما مشيت la fac، ما قريت، ما دخلت، ما خرجت. امي غير كدور تقول لي مالكي حاجبه، مالكي جالسة في الدار، واش تسدت la fac؟ لا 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 بنتي انت راه ما عجبانيش، انت راكي ما عجبانيش، دايما كنتسناك تجيبي لي شي تبريه ولا شي مصيبة دبري لي عليها، اش واقع واش طاري، عينيك راه ما عجبينيش فيا. الدور امي تقول عليا حتى دازت ديك 15 يوما، عاد هزيت صاكي حوايجي ومشيت. كندوز من حداه وكنتسنى رد الفعل ديالو ولا شي حاجة بحال الا دازت من حداه الكلبة. بقى لي شوية يقول لي مشي، بقى ليه شوية وجري عليا بالحجار، وندوز ونرجع وندوز ونرجع. داك البوليسي ولا بغى يشوف فيا ولا بغى يدير شي حركة، ما رضيتش نطيح عليه الدل مدلل الشعر المقمل ونعطيه النمرة وما يهضرش معايا، وقلت لي راه كنبغيك واني سولتك على القديد وكذا وكذا. اش خصك الكلبة الحرمل والشبه. صافي ديك الساعة تقولي لي واك ودازت الشتا ونقول لك نعم، ما بغاني حد، ما حملني حد، خانزه معفنه بحال ديك الكرداسه اللي كتنسيها في السطح حتى كطيح عليها الشتا وتخماج وتعطي ديك الريحة وتزراق. هذاك الشيء اللي طرا ليا، كنت غادية جاية la fac كنتسنى ربي يعفو عليا وصيفط لي شي نهار شي message، حتى لواحد النهار وانا نلقى السلام، قلت لها عليكم السلام في واتساب، وهذيك النمرة دايرة واحد الدواره في واتساب مكتوب فيها الامن الوطني والرايه بالخضر والحمر، داكشي ديالنا. انا غير شفتها وقال قلبي زف، قلبي خرج من بلاصتو ورجع. قلت الله البوليسي، قلت له عليكم السلام كذا كذا، بقينا كنهضروا. قال لي واش انت هي اللي عطيتيني النمرة؟ قلت ليه انا بشحمها ولحمها، كنت عارفه ان قلبك غادي يرطاب وانك كنتي غير كتيستيني وكتشوفني واش غادي نصبر ولا لا، وكنهضر نهضر نهضر دي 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 دي, دي قال ما قال في داك الواتساب، كنكتب الحصير والزرابي ديال الكتبة. صافي كيكتب هو ويمسح ويجاوبني وصيفط لي القلوبه حتى انا حبيتك وما كانش عندي الفرصة باش ندوي معاك وهكذا. المهم ديك الصورة اللي كاتب ديال الامن الوطني وداير ديك الدواره في واتساب انا ما عجبتنيش في الاول، كنقول هذا واقيلا شي حد باغي ينصب عليا ولا يتفلى عليا، واش كاين شي بوليسي كيدير الامن الوطني في واتساب ديالو؟ ما يمكنش، مالها la carte ديالو ديال البوليس ديال الخدمة. ولكن واخا هكا قلت لا يقدر يكون هذا استثناء، ولكن الا كان كاع شي واحد شكون هذا اللي غيلقى نمرتي، يكون زعما لاحها ولقاها شي واحد. المهم بقينا كنهضروا كيقول لي شوفي الا دزتي حدايا من ال rond-point ديري راسك ما كتعرفيش، عمرك ما تهضري معايا في ال rond-point ولا في شي بلاصة. قلت هي اللي ما تعاود مولاي عبد، كنبغيك ونموت عليك ونموت على التراب علاش كتمشي، ونموت على دوك اللي قالت البيضين اللي داير بيضين كثر من سعدي وحياتي ويامي وجهي.